بقوة بقوة بقوة. يلا خذ. يلا تعالي تك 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 تك. علي يدرى تك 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 لا خلاص عشان هو يعني باقي لي شوي عشان بخلص الطبق. بعدين اقول لكم باقي لي احط الحبل والحين دلوقتي نحطها في الالوان المائية في لون احمر احمر اصفر. أصفر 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 أصفر. خلصت بالأصفر بروح اللون الأحمر. الحين أنا خلصت من الأصفر، الحين بروح للون الأحمر. الحين بروح للون أصفر أزرق. ما شاء الله. حصل